وافقت معها منذ بدء لحظات عصفها الذهني للخروج بهذا الاختراع العلمي المنجز ذاتيا الذي استطاعت من خلاله استقطاب العديد من الإشادات والتكريمات لحسن صنيع فكرها، لكن دون حدوث العائد الإيجابي الفعلي الذي تتمنى زينب تحسسه على حياتها العملية التي بدأت للتو. وايد صعوبات. أول شيء من ناحية التركيب، شلون بركبه، من وين بحصل الأغراض، هل هاي قطعة الصوت تركب مع قطعة التحكم، هل هاي الوايرات أنا مركبتهم صح، الويلز لما نسوي بروجرامينج يطلع نصه غلط، تحترق قطعة الصوت بسبب تركيبي لجهة غلط فيحترق، فأرد أطلب من جديد من النت. أتمنى إنه يتطبق هاي المشروع لأنه بيساعد فئة معينة بشكل غير طبيعي. يعني إحنا عندنا الحرية في حياتنا، هاي الأشخاص ما عندهم الحرية، فلما يقدرون هم يحركون الكرسي بس بمجرد صوتهم فبيقدرون يروحون أي مكان وبروحهم. عطفا على ما سبق ذكره، تنادي والدة زينب التي تحملت مسؤولية الأبناء من بعد وفاة زوجها لتخرجهم إلى بر الأمان المعرفي، تنادي بضرورة توجيه جميع أشكال المساندة لابنتها، فهي من عاشرت لحظات المعاناة التي استوطنت محيط الخروج بهذا الإنجاز العلمي الغريب من نوعه على مستوى العالم العربي. مشروع يناسب فئة المعاقين، يعني مثلا اللي ما عنده يد بالكلام يقدر يحرك الكرسي، واللي ما عنده رجل بالريموت يتحرك. يعني هذه أنا يعني أطالب وزارة الصحة تدعم مشروعها، أطالب تمكين مؤسسة خيرية تدعم مشروعها باكوار. زينب كغيرها من الطاقات البحرينية الشابة التي تأمل في إيجاد أرضية خصبة تستثمر نتاج عقولها لتوظفه بالمكان الذي تستحقه. برهنة لجدوى فكر إبداعي سكن عقلها، فكر تسلح بإرادة العلم وبعزيمة تحقيق الذات، هذه الذات التي رغبت في مساعدة ذوي الحاجة للتنقل وبحرية تامة عبر كرسي متحرك من خلال نبرة صوت واحدة. لتلفزيون البحرين، محمد الشيبات.